السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم gâteau بال chocolat والقرعه، يجي بزاف خفيف وبنين، واللي يذوقو ما راحش يفيق باللي فيه القرعه. Donc surtout بالنسبة للاطفال الصغار اللي ما ياكلوش الخضروات، تقدروا ديروا لهم هاد le gâteau، يجي بزاف بنين وما راحش يفيقوا باللي فيه القرعة لداخل. Donc حاجة الاولى راح نذوب le chocolat. عندي هنا deux tablettes de chocolat، راح نخلي لكم كامل المقادير في صندوق الوصف. نذوبو الشوكولا ونحطوه بجيه le temps نديرو بقية الوصفة. Donc الوصفة راح تكون سهلة وسريعة جدا. Donc راح ناخدو البيض، نضيفو له كمية السكر ونضربوه بالمضرب اليدوي واحد دقيقة هكذاك، le temps ما يذوب شوية فقط السكر مع البيض، donc ماشي بزاف. ومن بعد راح نضيفو له القرعه donc رابيتها، voilà، نضيفها مباشرة، نخلطها مليح حتى تنسجم مع الخليط تاع البيض والسكر. راح تلاحظوا باللي كيفية بزاف سهلة وما راحش تعجزوا باش ديروها. Donc هنا ضفت قرصة تاع ملح. Donc هنا ديروا قرصة شوية كبيرة تاع ملح باش يدير لكم هذاك التوازن في الذوق. من بعد راح نضيف الشوكولا اللي كنت ذوبتها ونخلطها مليح حتى يولي عندنا خليط متجانس، باش نكملو نضيفو بقية المقادير او المكونات الجافه. Donc نكملو نضيفو هنايا عندنا الفارينه مع الخميره الكيميائية، نغربلوها bien sûr، كيف كيف نخلطوها bien ب le fouet. وهنا باش نسهل فقط المهمة درت في une poche à douille، كم تقدروا يعني تستعملوا الملعقة. Donc درت في la poche à douille، حكمت هنايا un moule en silicone، درت له la margarine ورمدته بالكاكاو، voilà، وحطيته يطيب على 160 درجة مئوية لمدة ربع ساعة هكذاك. Donc حتى نتوما تدخلوا الموس كي يخرج ناشف تعرفوا باللي الكاطو تاعكم طاب. ومن بعد درت له هنايا من الفوق le sucre glace كتزيين خفيف فقط، و le gâteau تاعكم راه واجد. يعني ما كاش اسهل من هاد الوصفة، وصدقوني يجي بزاف بنين. Donc باش يكون le gâteau تاعكم صحي اكثر ننصحكم تستعملوا le vrai chocolat. انا هنا استعملت Ambassadeur noir. تقدروا même تمدوه للاطفال تاعكم يدوه للمجة في l'école. Donc لاحظوا هنايا اني قسمته لكم، يجي بزاف خفيف وبزاف بنين. نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. الى اللقاء في وصفات وافكار واحدة.